الغداء. علاش السردين كيتربط مع الفقر؟ يعني كيقول لك اكلات الفقراء. اكثر الاسماك افاده مقارنة حتى مع هذا ال sole هذا اللي كيف كتشوف كيسوى 30 اورو، راه السردين فيه الفايدة اكثر من هذا ال sole هذا. Bonjour, alors c'est à moi le tour. Ah oui, ou sinon il sera. Vous en aurez fait cadeau, hein. Ah oui, il sera gratuit, hein. Ça serait très cool. Alors, c'est à moi normalement, oui. Alors, je prendrai, comme on va dire, ce qu'il y a de sardines, s'il y a quoi. J'en ai d'autres encore derrière, hein. Ah, bah, Je c'est très viens bien. juste de ramener la caisse. Ok, bah faites-moi 2 kilos, s'il vous plaît. 2 kilos de Oui, 2 kilos pour le déjeuner. On va faire une petite sardinade. En plus, mes préférés, c'est les sardines de Méditerranée. De chez moi. Parce qu'avec la tempête, on a senti qu'il y en a plus. Oui. Dans cette période-là, bah, c'est plus souvent. Les sardines méditerranéennes, ils sont plus petites et moins grasses. ما فيهمش الشحمه بزاف، كيكونوا صغار مزيان القلي الشوايه حتى هي. اما ديال المحيط الاطلسي كيكون كبير واحد شويه، مشحم مزيان باش دير به السردين الكواري، ولا مزيان باش دير به هادي، مزيان باش دير به السردين الكواري، ولا مزيان باش دير به هذيك السردينه فوق السردينه ولا. المهم انا بالنسبة لي احسن سمك في الدنيا هو هذا، هو السردين. بالنسبة لي التسعير خاصو يدار بالنسبة للفائدة ديال الحاجه، ماشي بالنسبة للاقليه ولا الاكثريه، حيت السردين موجود وفي السوق كتلقاه هو ارخص سمك، مع العلم انه اكثرهم فائده. الا جات عليا انا والله تنحطو في الراس ديال هاد الليسته. ها النوكا كنعيطوا لها حنايا حاقسه. شنو كتعيطوا لها نتوما في الدار البيضاء؟ وراه كنقصد الدورة الخلويه، ماشي ديال التربيه، يعني sauvage، ماشي ديال l'élevage، وفيهم الفرق في الماكلة وفي البنه. وتحياتي للشغر حتى هو. الوثائقي ديال الحوت سالا، اجي نهزو المكمل لهاد الغذاء واللي احسنهم هو اللوبيه والعدس حتى هو. المهم مادامني انا في نفس ال rayon هادي، ديما كناخذ وحده وكنخليها عندي. هادي بعدا خذها من عندي ك astuce، راه كانوا كيديروا لها في الاول غير 1 اورو. شوف هادو غادي تجي لهذا ال rayon هذا، راه كيتسمى ال rayon discount، d'accord؟ هذاك ال rayon discount فيه واحد la salade bar هنا، شوف شحال ديال الانواع فيه. هذه اللي ناكلوها، هذه ناكلوها، هذه لا، هذه ناكلوها، هذه ناكلوها، هذه حتى هي بحالها، هذه حتى هي. ولكن هذا ال surimi هذا بلاش، راه غير شي حاجة اللي هي chimique، راه ماشي شي حوت ولا. ولكن انا اشنو كناخذ؟ كنجي كناخذ هذه، ها هي، ها هي هذه ديال ال thon. ها شحال كيسوى الثمن ديالها. هذه ما غاديش تندم عليها. عرفتي شنو غنقول؟ فاش كتبغي dépanner شي مرات ولا هذا، والله الا كدوز مزيان واحد طرف د الفرماج، واحد شي بيضة ولا هذا، كدوز واعره. نكون خدام في شي بلاصة اصلا اللي بعيد عليها les snacks ولا هذا، ولا بعيد على شي بلاصة فاش dépanner، يعني فهمتي، ولا كتكون في شي بلاصة بعيدة، d'accord، مجيحه، والله الا كندي معايا هاد les boîtes هادو، كنخليهم في الدار. كندي معايا واحد البواطه وواحد شنو نقولوا واحد الباكيطه ولا نص باكيطه وشي لانشاس ديال الفرماج، والله الا كتصدق واكل بخير. اليوم ان شاء الله اللي تشهيتو اللوبيا والسردين، والا كنتي بغيت تعوضوا ليا، زعما كنتي بغيت تبدل ليا المنيو، العدس وخوريريس. هوريريس هو ما عقلتش كيفاش حنا كنعيطوا له. هوريريس هذا النوع ديال الحوت بعدا ال blanco، الشطون، شطون هو الشطون، هذاك الشطون الصغير. نهاركم سعيد. البريكول ديال العشيه.